خلاص الماتش خلص وتعادلنا الحمد لله، بس انا عندي كلمتين كده لجمهور الاهلي. هل انتوا يا جماعه شايفين ان ده الاهلي اللي احنا شجعناه؟ هل شايفين اللي بيحصل في الاهلي ده الطبيعي؟ حوار امام عاشور بالنسبه لي، انا امام اول ما جه ما كنتش متقبله، وبعدين بدات اتقبله واحده واحده لان ده بقى امر واقع، وعدى 3 سنين واللعيب معانا، وهو لعيب جامد، دي حاجه ما حدش يقدر ينكرها. بس هو لعيب مش شبهنا وللاسف احنا بنتخزوق. لا وكمان اصلا الاهلي تحس ان هو ماشي من غير تخطيط، والفرقه اللي كانت حواليها صمت ومحدش بيبقى عارف اخبار الاهلي دلوقتي بقت اخبار الاهلي مشاعل الكل. طب تاخد القصه الانقح بقى اللي من خلالها تصدق ان ده مش الاهلي اللي احنا عارفينه. في كره السله يعني المدرب العام احمد الجرحي، حاليا احمد الجرحي ما بينزلوش ولا صوره في صفحه الاهلي الباسكت بول بعد اي ماتش، وبعد ماتش الزمالك اللي هو كان المدير الفني بتاعها ما نزلوش ولا صوره. عارف ليه؟ علشان مخصم مع المدير الاعلامي للاهلي، المدير الاعلامي اللي عنده لجان كتير الكترونيه وبينزل فيها يعني كل حاجه هو عايزها، عايز يوجه على مين فهيعملها. واللجان دي بالمناسبه بتشتغل على عيد صلاح الدين دلوقتي. رجعوا لنا الاهلي يا جماعه، رجعوا لنا الاهلي، لان ده مش منظر الاهلي اللي احنا عرفناه. ده كوارث كوارث بجد والله.